السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجوجة موضوع ما ده خطاه يشم أتمنى موضوع بتبجيني استفادة فايبر كوشش قريب ولي متقرير لم بشولا نقريري كلا الجريبة زربط رودون أخطاء ترى ما ده فوري بود ندلا لكن هنا مقصود هناك كده بيزد قريب الله هناك كده هانا قريب الله ندلا نو مرت فندر بطري أو ما يفندر بطري الأغلب مجتمع عربي بتوكيا إنه مجتمع مدوك أنواع بيجسي يعني أنواع حساب قول لي حساب صار أنواع سي لكن الأغلب 3 أنواع سي. طيب 3 أنواع البطرة وقويدة زبانك الله ترى لك الناقص دي زبانك الله ترى خلق مد الله بنادي بما ترى الناقص دي يعني خليه مثلا مرتولة يتنامر ما يفولي يبقى أنثى ناموره مرتولة يبقى ناموره يان هنو خراب جنس نو يان الله يزار زندلا بنيه أحسن الخلق يترك الناقص دي ولا ركن بيش دي عرفت ولا بهتر دي. طيب يبقى النوع ما يفندر بطرياسي مرت فندر بطرياسي زبانة كيش شكل أما ده مرتوا أو ما يفوا لكن الله يتربط ركن دي لخومي دي زي خومي الله بولي ريته مرتوا بدي الله هنا فايدر نو بدي له ما يفوا له بدي الله هنا فايدر نو. طيب أرجو النوع زبانة كي أرار بطر أغلب أسي يبكي خله يبقى الله مرتوا بنيه دولة يتتهدون رجولا أسي ما يفوا بنيه دولة أنوسا أسي يت دائما هادي يقول سوليبو يترور كي زمداري أسي كي مسؤولية أسي ينفذ قريبو دائما يتخوي فري أو يبي خوي فري تتو خنزاغا مدي كي غرا فرد أو يبي خوي فري خنزاغا مدي كي غرا فرد فندر خن دلا تربية ديبو زمر مونتو هندي لاغوري سوليبو بور مونتو هندي لاغوري سوليبو مجتمع مونتو كي خوا فرد كي خوانو فرد اندلا زباني كي حياة دائما خوش الساتي غريبر كوشش غريبو دائما هونيك كتو خوانا فرفان غوري سوليبو دائما ملاحظة هدي بالليري كنغري مواجهة غرا فرد اندلا غوري سوليبو دائما ارزونك كان كسو خوي بالله مجال نراكبو يبقى زباني كي اغلب أرار بطريق سواء مرت فوق سواء زر فوق طلع يبو يده ما شاء الله حياة دائما متعة صولدين دي لمانش زيني كي أرزنا هناك كان كسخوي بالله مجال نودير سولي بودي. طيب الثالث زبان خطاه أتشوم يبو يده خنا زبان كي مرت فوق ما يفوق الله يترى ناقص بنيه زبان نص النص يتم مرتفوع ولكن غير مكتمل أنثى لكن غير مكمل خومياسة دندلا دائما أرزنور مونتو كوشش قريبو دي نيزوري نيزم مرتفوع ديان صبوت قريب الله أو ما يفوال دائما كوشش قريبو دي أرزنور مونتو إبا بارك ديان صبوت قريب الله تا الله يزاركني كيف فورا بني كامل بني إتتو خونو دين مجتمع مونتو أك بدر مونتو أك بدر مونتو أك ما بفر مونتو أك خونيكر مونتو صبوت غرانو فريبو إتر الله يكي بانيه دي إنسان أفعال ليري إنسان صبوت غري فرار زنور مونتو إتكي ديان إتتو كوشش غرانو فريبو صبوت غري بالله مجرد إتر الدكيلو خوي فري ينك الله يدي كندي لغري صبوت غريان خوي الشم مثلا بياغجي غرض غولي برفواتي متوزد دفلبو يتن نفسرور شندو اسدي كي تمرت فونوديان يتر مونو هوبو دي كي غرض زله متن ات بلاديان سبوت غرا فور بوزد ديري غرض غولي له متر فوق غكدود دي زرفو غكدود دي اندي لحالو كيا دوري يتر شريك حياه بيدي دوري اي طربا فايبرا قطراتريان غوري لين طربا في دي كيلو متر هنو زد دفلبو طربا فايبر تايميه غرض قولي له مطر هنگامه شروع زي بده خوي فري عندي لا كان بدين بڑا غرض ايبر فواتي متي بڑر جينا حرام كان خطي انا مده وزد فلبو كان فوار تبر غديبو كان مطبخ ما طلسون دك دك وزاربو يبكي يبر بطر ناقصه سده يبين نزن نفسرا کوشش غره دي كي ثبوت غريب الله يبقى ناقص أصديان كنقولي هو ده برنا يبقى بنفسه شخص زباه ما يفوق مرتوق زي كوشش غرر
إبا نزخود ثقة ديك إبا كامل ديانور إبا الرجولة أو أنوثة ناقصة سديان إبا نزخود خوي فره يان الله بولي أرزنمون تو كوشش غوري ده ثبوت غريب الله إبا تزو تي ثقة تاكيتو الله إبا كامل بناي ديان قونو دين كوشش نغتو هت الله بولي خدم مرتوان بريتك وحيتمونو نهرنو هم هريتك غلبو قدرت حيتمونو نهرنو هم حق غلبو أبي يعني شونا هذا مانوش تكلي شونا تاني تسايبو فن هذا مانوش فن هاي تسايبو غازانا هذا مانوش شبابور مونتو كانو غدور غازا كورد ديلا غوري سوليبو هنا عندي لا خدون أشياء إتن مونو كي بوزي بدي كي إن قول مرتوا إن نقول مرتوا نو كلا بوزديان لأنه إتر ناقص بولي بوزديان الله بولي تارزنو مونتو سبوت قلتو سادي كذلك ما يفون دور بطر خدوم ما يفون أسده دائما فوق جزر فندلو دولو يعني كي برمشة هتقل هبو كيا نزر غونغوري غو دور ونوسا سبوت قلتو سادي دائما يعني فوق جزر فندر مونتو سوغو زاديان دهبو موقعتو مالانه ديان دهبو دائما يعني بدر مونتو كنغوري اورغوري خطا هبو دائما فوق جندر مونتو دو اورسول دو سايبو كيا لانه ابر الله يزندي لبنيان مديبا مقنع نفسه نودي يبقى قناعة إن هيدي كي بر الله كامل بني يان الله بوليره أرك زنور مونتو بهتر سوليبر كوشش غوري بوديان دحيبو لكن الله يزارك كامل بني ديان سقة تكيبو يبقى نظام مدي تكمل غوري بده حياة ديبا ترى أرى حياة زيبا غوري بيشبك منچه زندگی طريقة له زندگی نغوري تولي زندگی هودي با सदिना जिंदगी मदे बचपन मदे गुराता तो गो जिंदगी गियो अबियाता था तो गो गियो या बिया गुरी फोनशोन ले गो सोलेर बुरा हाल गो अबदी अल्लाह आलम फयम ने कि ना फयम لكن أردت तो होच्चा हाले अदर मोहब्बत जिंदगी गोरी गोरी रे खुदून इंदिला किस्सा बना फुरी बोदे जिन आरा नाती फुतीन दरा आरा असजुगुरी खोई फरीफान مثلا وفط الدادير بطرن دي لكن قلتي دادير بطر قلتي فايلم ولكن قلتي يا مافغوري ره خندلا شند زندگی يجي أو فط الدادين دي لغوري ره محبت جار होच्चा تايتي أو تداديارن دي لمفاجديل أو تداديه ان دي لكن هناك كان كسو خوانو فرفنغوري سوليل أو تدادين دي لغوري سوليل تناتي فوتين در خوي بالله رتب بهتر لحظات بنا نفوريبو حيوانات دي زندگی غوري ره خونو فايده আছে خونو فايده নেই تأجهيد نقطة بتو بوزنا بوزي فريبا خارور فوجة خارور نافورة كي خويتو سيدي يتو بيش هلا بوزن تو قشلايبو تأجر خطأ هو يدين مزدو هون كدي للدوك الشدول اعتذر منكم الجميع همشة كوشش غوري بديكي بهتر لحظات بنا بالله ترى إنسان خوش السات الزندگی توصلي لحظات حلوة بنا توصلي بيش فوشان الاقي غورا هدون أشياء ليري حياة خوش السات بنا فالي الله हमेशा कोशिश करीबा तुम्हारा शरीक जीबा से इते तुम्हारा रेड अमान फाफान और इबे तुम्हारा रेड अमान फाफान तुम्हारा फुजें दे तुम्हारा तो हमेशा अमान हो दियम फाफान तुम्हारा फुजें दे तुम्हारा रेड डरनोला गेफान तुम्हारा शरीक जे आसे तत्तु गहर नोए फन यान हमेशा कोशिश करीबा। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।